بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. عودة طيبة إن شاء الله. إذا تتم الدرس ديال الميتامورفيزم. كنا شفنا في الفيديو السابق وضروري تشوفوا الفيديو السابق باش تكون ان كونتينيتي مع هذا الفيديو باش نعاود نشرح بعض المصطلحات. إذا كنا تكلمنا على نوسيون دو ميتامورفيزم شرحنا شنو هو، عرفنا ما معنى أن تغيير ترانسفورماسيون في لا كومبوزيسيون مينيرالوجيك، وشنا كذلك شنو هي ان ترانسفورماسيون بيان سور في لا ستركتور، وعرفنا لي فاكتور دي ميتامورفيزم اللي هما لا بريسيون اي لا تمبيراتور، وكذلك شفنا لي ديفيرون تيب دو ميتامورفيزم. ميتامورفيزم تيرميك اللي كنقولوا ميتامورفيزم دو كونتاكت، ميتامورفيزم تيرموديناميك داكور كنسميو كذلك ريجيونال او بيان جينيرال، وشنا ميتامورفيزم ديناميك اللي كيتسمى كذلك ميتامورفيزم دو سبدكسيون. اذا التتمه كنا خليناها غادي نتكلموا على لي فاسياس ميتامورفيك. شنو هما فاسياس ميتامورفيك؟ اذا باش نتكلم عن فاسياس ميتامورفيك ضروري نرسم هذا المبيان داكوغ اللي كيتسمى هذا كيمثل ليا لي دومين دو ستابيليتي دي روش ou bien des minéraux. D'accord. عندي هنا la température وهنا la pression. D'accord. شنو هو ان فاسياس ميتامورفيك؟ ان فاسياس هو واحد المجال، داكوغ، واحد المجال سي ان دومين دو بريسيون تمبيراتور. مثلا غندير هنا كوم سا، هذا مجال ان دومين دو بريسيون اي دو تمبيراتور. مثلا هذا المجال تيمشي نشوف غنمشيو من هنا، داكوغ، فوالا كيبدا من لا بريسيون بي 1 وغنهبط حتى لاخر نقطه في هذا المجال. دونك واحد المجال، داكوغ، ان دومين، ونمشي لهنا ندير ان بروجيكسيون اذا اونتر بي 1 اي بي 2، داكوغ. وكذلك هذا المجال اونتر نشوفو اعلى تمبيراتور، ان بروجيكسيون غنسميها تي 2، واقل تمبيراتور اللي كيتواجد في هذا المجال عشان ندير ان بروجيكسيون هنايا تي 1. اذا هذا المجال هذا كيتواجدوا فيه دائما واحد لي مينيرو، سي ان دومين دو ستابيليتي دو سيغتان مينيرو. غندير مثلا المينيرال M1 M2 M3، هادو دائما كيتواجدوا في هاد لي كونديسيون دو بريسيون دو تمبيراتور، لي كونديسيون دو بريسيون اونتر P1 et P2 et دو تمبيراتور اونتر T1 et T2. دونك هذا هو لو فاسياس، داكوغ. نقدر نلقى ان اوتر فاسياس عاوتاني هنايا، داكوغ، اللي تا هو فيه واحد لي مينيرو غنسميهم M4 M5 M6، داكوغ، اللي تا هو عنده واحد لي بريسيون et les valeurs de température bien déterminées. إذا شنو هو الفاسياس؟ C'est un domaine de pression et de température, d'accord, dans lequel des minéraux d'une même paragénèse sont stables, d'accord, et sont en équilibre thermodynamique. شرح نحاول نشرح هاد لا ديفينيسيون. دونك لو فاسياس c'est un domaine de pression و température اللي واحد مجموعة ديال لي مينيرو، داكوغ، ils sont stables في هاد لي كونديسيون. هذا هو الفاسياس. نعاود التعريف ديالو. Le faciès, c'est un domaine de pression et de température, c'est un domaine de pression et de température dans lequel un ensemble des minéraux d'une même paragénèse. La paragénèse هو un ensemble de minéraux qui sont stables في un domaine. مثلا هذا المجال هذا لو فاسياس عندنا فيه لا باراجينيز مكونه مناش من M4 M5 M6. دونك لا باراجينيز هو ان انسومبل دي مينيرو اللي كاينين في واحد المجال كي سون ستابل. صافي دير غنلقى M4 في هاد لي كونديسيون دو بريسيون تمبيراتور، الا جيت هنا غنلقى كذلك M4، جي هنا غنلقى M4، جي هنا غنلقى M4، داكوغ. هنا كذلك غنلقى M6. دونك هادو هما لي كونديسيون اللي كنلقى فيهم M4 و M5 و M6. دونك M4 و M5 و M6 كنسميو لا باراجينيز انسومبل دو مينيرو كي سون ستابل في واحد لو دومين، d'accord. Ou le faciès, qui maintenant, c'est un domaine de pression et température où une paragénèse de minéraux, d'accord, y est stable, d'accord. هذا c'est le faciès, d'accord. الآن غنتكلموا على une série métamorphique et une séquence métamorphique. شنو هي une séquence métamorphique؟ نعطيكم مثال. مثلا هنا غادي نشوفوا المثال، خدينا واحد لا روش R1 اللي هي لارجيل، une roche sédimentaire، وحنا عارفين بلا سيكونس ديال لارجيل قلناها في السابق، في الفيديو السابق. لارجيل شنو هو؟ لا سيكونس ديالو، لا سيكونس لارجيل سو دي بريسيون اي تمبيراتور، l'effet de la pression de température تعطيني schiste. je vais pas écrire son nom. schiste تعطيني ميكا schiste، donc هادو جوج دي زابريفياسيون تنكتبهم. والميكا schiste تعطيني gneiss.
دونك هادي شناهي؟ هادي سي une séquence métamorphique. Une séquence métamorphique, c'est une succession de roches selon un gradient métamorphique croissant. لاحظوا هنا l'intensité métamorphique هادو كتزاد. Les pressions de température كيتزادوا. علاش تنلقاو هاد لي روش هادو؟ داكوغ؟ هاد لا روش تعطيني ميكاشيس تعطيني gneiss. Donc une succession de roches, d'accord, selon un gradient d'intensité croissante, un gradient métamorphique d'intensité croissante, et qui sont tous ici de la même roche d'origine. ضروري هادي. Succession de roches métamorphiques اللي جاوني من la même roche d'origine. هذا هو la séquence métamorphique. نعطيو مثال مثلا يعطيك واحد لا R1 هي l'argile, d'accord, R2 مثلا غنلقاه هنايا, d'accord, R3 غنلقاه هنايا. هادشي تيكون في الوطني. انت ملي كدير اسقاط ديال المعطيات ديال التمرين هنا كتلقى مثلا من R1 ل R2 ل R3, d'accord. دونك ها هي R1 R2 باردون, هذه هي R1, هذه غنسميوها R2, هذه R3. دونك R1 نسميوها لا روش دوريجين, هذه R2, هذه R3, الكنيس R4. الكنيس مثلا غادي نلقاوه هنا نوتر فاسياس, داكوغ. اذا غادي نشوف ما حدي انا كنتقل من R1 ل R2 ل R3 ل R4, انا غادي دون سو سونس. Donc, شنو عندي variation? عندي variation aussi bien de la pression que de la température. صافي معايا؟ دونك انا نقدر نقول بان هنا عندي اون انتونسيتي ميتامورفيك غادو كتزاد, وبالضبط الى هاد لا فارياسيون ولا الى ابارتي ا كيل دومين الى با. دونك انا عندي فارياسيون دو تمبيراتور و دو بريسيون. هاد المجال سي فارياسيون دو تمبيراتور و دو بريسيون. دونك هنا خاص بلو دومين دو ميتامورفيزم تيرموديناميك. اذا الا مشيت من R1 ل R2 ل R3 ل R4 راني غادي في المجال ديال لا فارياسيون اوسي بيان دو لا بريسيون كو دو لا تمبيراتور, داكوغ. هاد المجال خاص بالميتامورفيزم تيرموديناميك. لو كان مثلا ناخدو البازالت, اون اوتر سيكونس. ملي غنقول بازالت, ملي غنقول سيكونس, صافي بان هاد لي روش اللي غيعطيني ميتامورفيك اللي غيجيو من البازالت, داكوغ, كلهم جايين من لا ميم روش ميغ اللي هو البازالت. مثلا البازالت, والبازالت بيان سور حنا عارفين فين كاين, لور دو لونفويسمون دو لا كروت اوسيانيك. دونك البازالت راه من المكونات ديال لا كروت اوسيانيك, هادي كروت كونتينونتال. دونك هنا البازالت, عندنا البازالت من المكونات بازالت, دونك المكونات ديال لا كروت اوسيانيك. لور دو لونفويسمون دو لا كروت اوسيانيك البازالت غادي يولي هنا, داكوغ. دونك لي كونديسيون دو بريسيون غيتزادو, لي كونديسيون دو تمبيراتور ما يتزادوش, لان ديجا لاتموسفير اوسيانيك الي فخواد. اون بليس في لي زون دو سبدكسيون عندي انومالي تيرميك نيجاتيف, دونك غتزاد سيرتو لا بريسيون. دونك البازالت ملي غيوصل هنا تيولي سيدي شيست فيغ. ملي غتزيد لونفويسمون دو لا كروت اوسيانيك, شوف فين غيولي شيست فيغ, غيولي هنا. دونك غيولي ديك الساعه شيست بلو, داكوغ. شيست بلو لا تزاد هنا, داكوغ, تزاد افيك لونفويسمون وصل لهاد لي كونديسيون دو بريسيون الفي, تيتسمى اكلوجيت. هادي تحفظوا هاد لا سيكونس, داكوغ. اذا عندي سيكونس اللي كتنتمي للمجال التيرموديناميك اللي كنلقاوها في لي زون دو كوليزيون اللي هي هادي, ونرسموها حتى هي ما فيها باس. دونك نشوفو ان زون دو كوليزيون, مثلا هادي ان زون دو كوليزيون دو كروت كونتينونتال, de lithosphère continentale, يعني l'argile avec des forces compressives tectoniques تيهبط l'argile لهنا en profondeur وتعطيني schiste, d'accord. ولا هبط مثلا الشيست en profondeur avec des contraintes تعطيني ميكاشيست, والميكاشيست غيعطيني gneiss. هذا بالنسبة لا سيكونس هادي. هاد لا سيكونس كنلقاها في لي زون دو سبدكسيون, لا سيكونس ديال البازالت. البازالت تعطيني شيست بلو, تعطيني شيست شيست فيغ, تعطيني شيست فيغ, تعطيني شيست بلو, عاد تعطيني اكولوجيت. الا جيت ندير هنا في لو دومين دو ستابيليتي, دونك البازالت مثلا, داكوغ, نمشيو حنا منا نديرهم اون فيغ, داكوغ. البازالت غادي نسميه ار ا, والشيست فيغ غنسميه ار بي, وهذا غنسميه ار سي, وهذا غادي نسميه روش دي, داكوغ. واش كيعطيوكم في الوطني انت كدير اسقاط ديال المعطيات في لو دومين دو ستابيليتي, تقلب على في هذا لو غرافيك دو دومين دو ستابيليتي وكتعرف الى بارتيانش من دومين, داكوغ. عندي البازالت ار 0 ولا, داكوغ, هي ار 0 عطاني ار بي, داكوغ, باردون ار ا, داكوغ. ار ا عطاني ار بي. هاي نفترضوا بان ملي درنا اسقاط لقينا ار بي هنايا مثلا, داكوغ. ار سي لقيناها هنايا الى بارتيان
ان اوتر فاسياس لواحد المجال واحد اخر، ولقينا الار دي مثلا هنايا. اذا لاحظ كل ما مشيت من ار ا لار بي لار سي لار دي، داكوغ، انا غادي في هذا الاتجاه. ولاحظ هنا شنو كاين في هذا الاتجاه هذا، كاينه فارياسيون دو لا بريسيون بوكو بلوس كو فارياسيون دو لا تمبيراتور. تنقول فين هنايا، تنقول انا خدام هنا فاش، انا خدام هنا في لو دومين ديال الميتامورفيزم ديناميك. دونك هاد لو دومين دو ستابيليتي نقدر نقسمو لثلاثه هاد لي دومين. وي، لو دومين دو ستابيليتي ديال لي مينيرو نقدر نقسمو لثلاثه. عندنا واحد لو دومين خاص بالميتامورفيزم thermique، وعندنا ان دومين خاص métamorphisme thermodynamique، وعندنا واحد لو دومين خاص بالميتامورفيزم ديناميك اللي هو ميتامورفيزم كنسميوه دو سوبدكسيون. هاد لي كونديسيون اللي كاينين اللي بقاو هنا ما كاينينش في لا ناتور. داكوغ، اذا هاد لي 3 دومين دونك في التمرين ملي كيعطيني واحد لا سيري دو روش نشوف داك لا سيري دو روش واش ديك لا سيري دو روش طاحت ليا في هاد لو دومين، وبالتالي غادي نعرف ستا ميتامورفيزم تيرميك. ديك لا سيري دو روش او بيان لا سيري دي مينيرو ما تيهمناش، تنشوف كنهز داك المينيرال. عندنا هنا بوكو دو فاسياس هنا، داكوغ، عندنا دي فاسياس اللي خاصين بهذا المجال، عندنا فاسياس خاصين بهذا المجال، داكوغ. ونشوف ديك لي مينيرو اللي عطاوني مثلا، ولا لا روش اللي عطاني، لقيت لا روش ار 1 لقيت ار 2 هنا، الار 3 هنا، لقيت ار 4 هنا. دونك راني خدام في لو دومين. نقولها في التعليل ديالي بان هاد لا سكسيسيون دي روش كاينه في لو دومين ديال الميتامورفيزم تيرموديناميك، وهذا كيخص لي زون دو كوليزيون، داكوغ. هنا ميتامورفيزم ديناميك. الا لقيت مثلا هاد لي روش باش كيما قلنا قبيله ار ا ار بي ار سي ار دي، تنقول بان هاد لا سكسيسيون تتنتمي لهاد لو دومين اللي هو ميتامورفيزم ديناميك، وهذا خاص بلي زون دو سوبدكسيون، لي كاركتيرستيك دي زون دو سوبدكسيون. وكذلك لي زون دوبدكسيون هما تيكون فيهم ميتامورفيزم ديناميك. متفقين؟ وهنا الا لقيت ان سكسيسيون دو روش او بيان دو مينيرو اللي غادا في هاد لي كونديسيون راني خدام في الميتامورفيزم تيرميك. اذا هنا حنا عرفت هاد لو دومين دو ستابيليتي كيفاش نتعامل معاه، عرفت شنو هي لا نوسيون ديال الفاسياس، وعرفت كيفاش الا كانت عندي ان سكسيسيون دو روش نشوفها كتنتمي لاين مجال، داكوغ. اذا عرفنا شنو هو فاسياس ميتامورفيك، عرفنا هي سيكونس ميتامورفيك. نورمالمون لا سيري ميتامورفيك راه بحال الفاسياس، بحال سيكونس ميتامورفيك. غير لا سيكونس كنقولوا بان ان سكسيسيون دو روش اللي جايين كلهم من لا ميم روش مير، ارجيل جايين منو هادو، بازالت جايين منو واحد اخرين. بينما السيري ميتامورفيك تنقول ان كاين اون سكسيسيون دو فاسياس، داكوغ. بليتو هنا كنتكلم على فاسياس بليتو كو دو روش، داكوغ. كاين اللي كيعطي هاد التعريف هذا بان ان سكسيسيون دو فاسياس اللي جاي من واحد لا روش، ماشي ضروري تكون لا روش مير، d'accord. La série métamorphique, c'est une succession de faciès, alors que la séquence métamorphique est une succession de roches, d'accord, كلهم جايين من نفس لا روش مير، داكور. اذا الان تكلمنا على لا سيكونس، تكلمنا على لا سيري، تكلمنا على شنو هو لو فاسياس. بقات واحد المساله نتكلموا عليها، هو ان ميتامورفيزم بروغراد ريتروغراد، داكور. كيفاش ان ميتامورفيزم بروغراد؟ وهنا غادي نرسم ان اوتر دومين دو ستابيليتي. فين هما الوريقات ديالي؟ يا رب، جو ميكسكوز. فوالا. شنو هو ريتروغراد، شنو هو بروغراد؟ بروغراد ça veut dire l'intensité métamorphique غادا كتزاد. اون سيبوز مشينا من واحد لا روش، دونك انا دائما سي نوتر دومين دو ستابيليتي دو بريسيون تمبيراتور، داكور. مشينا من واحد لا روش ار 1 لا روش ار 2 لا روش ار 3. هذا سي ميتامورفيزم، ياك. وبما انه جا في هذا المجال هذا، ياك، غنسميو تيرمو دينامو ميتامورفيزم. كاين فارياسيون دو بريسيون فارياسيون دو تمبيراتور. اذا سي تيرمو دينامو اولا ميتامورفيزم تيرمو ديناميك بروغراد. علاش؟ لان ما حدي غادي من الار 1 الار 2 الار 3 لا بريسيون لا تمبيراتور كتزاد، متفقين؟ دونك ولكن نقدر يكون عندي ميتامورفيزم تيرموديناميك ريتروغراد. شنو هي ريتروغراد؟ سا فو دير، دابا تبعوا معايا الار 4 فين غتولي، هانت هي الار 4 هنا. سا فو دير شنو وقع، داكوغ. هادي الار 4 نفسروها بان شيما. عندي ان كروت كونتينونتال، داكوغ. عندي ار 1 هنا،
avec les contraintes R1 هبطات هنا ولات سميتها R2 ولات سميتها R2 R2 ولات R3 ولكن مع لي كونترانت عاوتاني هاد R3 طلعت للفوق ولات هنا R4 دونك ولات على موان دو بريسيون دونك R4 نشوفوا R4 لاحظوا R3 عندها بريسيون élevée وعندها température مثلا بريسيون 1 و 3 عندها température 1 هذه لا روش 3 نشوف لا R4 عندها une pression beaucoup plus faible غنسميوها حنا P0 دونك منين دزت ل R2 منين دزت من R3 ل R4 شنو وقع عندي هبطات عندي لا بريسيون دونك هبطات عندي لانتونسيتي ميتامورفيك هنا تنقول انتونسيتي هنا كشنو عندي هنايا ميتامورفيزم شنو ريتروغراد اذا ميتامورفيزم بروغراد الا كانت لانتونسيتي ميتامورفيك هادو كتزاد ما حدينا غادي في لي روش و ريتروغراد منين اون روش كتعطيك اون اوتر روش اللي تصوبت فواحد لي كونديسيون دو بريسيون تمبيراتور اقل منها هذا هو ريتروغراد اذا نقدر نعرف انطلاقا من هذا لو دياغرام دو ستابيليتي ولكن هما يقدروا يعطيوها لك بطريقه اخرى مثلا باش نعرف ميتامورفيزم ريتروغراد ولا بروغراد نقدر نعطيك دي واحد لا كارت اون كارت دونك اون كارت سوف دير كندير اون في ايريان كنشوف من الفوق من السماء كنشوف الارض وكنلقى واحد السيد كيتمشى مثلا هنايا لقى هنا مثلا واحد المينيرال ا ام 1 مثلا مينيرال ام 1 ولقى داك المينيرال ام 1 هنا ولقى المينيرال ام 1 هنا ولقى مثلا هنا داكور شنو كيدير هاد لي زون اللي لقى فيهم ام 1 تيجمعهم بان لين داكور هاد لي لين كيتسماو لي زيزوغراد une ligne qui regroupe d'accord les minéraux اللي تصاوبوا في لا ميم انتونسيتي ميتامورفيك لان ام 1 ام 1 ام 1 بما انه لو ميم مينيرال دونك راه عندي ميم انتونسيتي ميتامورفيك هنايا داكور ما حد السيد غادي وكيتمشى لقى واحد المينيرال ام 2 هنا بدا كيبان داكور الا شنو كيدير هو كيدير ام 2 بلس صافي دير هنا راه بان ام 2 عاوتاني كيلقى ام 2 بان هنا عاوتاني ام 2 بان هنا اش كيدير تيجمع هاد لي ام 2 كلهم في ان لين داكور كيسميها ام 2 بلس يعني انطلاقا من هاد لا لين هادي راه غنبدا نلقى مينيرال ام 2 ولكن انطلاقا من هاد لا لين هادي راه عندي مينيرال ام 1 هنا غنلقى ام 1 ام 1 هنا غيسالي ام 1 صافي هنا نقدر ندير ام 1 موان ام 1 موان ولكن هنا ام 2 بلس حتى هادي شنو كتسمى ايزوغراد ديال ام 2 دونك شنو ايزوغراد سي اون لين اللي كتجمع ليا لي مينيرو اللي تصاوبوا ليا في لا ميم انتونسيتي ميتامورفيك داكور دونك هادو عرفنا شنو هما لي ايزوغراد دابا كيفاش غنربط هادشي بميتامورفيزم بروغراد ولا ريتروغراد كنشوف الام 1 مثلا ام 1 ام 1 كنلقى مثلا كيعطيك هو دي فاسيس دونك كنبداو نصاوبو ان اوتر هذا بريسيون تمبيراتور نشوفو لي فاسيس ديالنا لان عرفنا شنو فاسيس ان دومين اللي كيعيشوا فيه اللي كيتواجدوا فيه واحد لي مينيرو اون ستابيليتي مثلا ام 1 هنا داكور و غندير باغ اكزومبل كوم سا M2 il appartient à هاد الفاسياس متفقين اذا لاحظوا معايا الا مشيت انا من هاد لو بوين A حتى لو بوين B كندوز من M1 عاد ل M2 واش الميتامورفيزم عندي غادي كيتزاد ولا غادي كينقص تنجي كنشوف كندير اسقاط M1 appartient لهاد لو دومين M2 appartient لهاد لو دومين دونك لاحظوا الا مشيت من M1 ل M2 دونك لا بريسيون كتزاد اي لا تمبيراتور كتزاد ولكن سيرتو لا بريسيون داكوغ عندي هنا سيرتو كتزاد عندي لا بريسيون بزاف لا تمبيراتور تزاد شي شويه داكوغ اذا تنقول عندي شنو عندي ان ميتامورفيزم بروغراد لانتونسيتي ميتامورفيك كل ما مشيت من نقطه ا نقطه بي غدا وكتزاد دونك هادو اسئله اللي ساهله نقدر نجاوب عليهم الا طرحوا هذا السؤال اسكو لي بروغراد او بيان ريتروغراد تنشوف دائما نشوف هاد لي مينيرو ندير اسقاط هنا ونشوف واش تزادت لا بريسيون نقصات داكوغ مثلا لو كان دزت من ام 1 ل ام 2 داكوغ وهاد ام 2 لو كان دزت مثلا ام 1 ل ام 2 و ام 2 كانت هنا شنو غادي نقول لك الساعه ان ميتامورفيزم عندي ريتروغراد داكوغ ولكن بما ان دابا جزنا هنا زادت لا بريسيون زادت لا تمبيراتور دونك عندي ميتامورفيزم بروغراد باش يمكن لك هذا كنعرف ميتامورفيزم بروغراد ايزوغراد بطريقه اخرى عاوتاني لاحظوا معايا اذا شفنا ثلاثه الحالات داكوغ الحاله الثالثه مثلا عندك ان مينيرال اكس هذا ستا مينيرال اكس داكوغ نسمح دائما كنديرو ام 1 نسميو ام 1 ان مينيرال ام 1 avec des changements de pression température لاحظوا معايا المينيرال بقى هو داكوغ ام 1 ولكن بدا كيظهر ليا ان مينيرال ام 2 ام 1 بدا كيتحول ليا لام 2 تغيروا لي كونديسيون دو بريسيون و تمبيراتور وهاد لا بيريفيري ديال ام 1 ولات كتحول لام 2 صافي دير بان ام 1 عطاني ام 2
متفقين؟ إلا كان ام ان تصاوب فواحد لا بريسيون، نعطي مثال، ام ان تصاوب فواحد لا بريسيون ديال 400 داكوغ، وكنعرف بان ام 2 دونك هذا لا بريسيون فاش تصاوب ام ان، و ام 2 تصاوبت ليا كتصاوب فواحد لا بريسيون ديال 600. دونك شنو وقع لي؟ شنو ميتامورفيزم، بروغراد ولا ريتروغراد؟ بروغراد، لان كان عندي ام 1 في 400 عاد ظهر ليا ام 2 اللي ظهر ليا في 600، صافي دير بان هذا المينيرال راه تعرض لان الفاسيون ديالاش دو بريسيون باش عطاني ام 2، دونك سي ميتامورفيزم بروغراد. اذا هذه اخر حاجه اللي كاينه في الميتامورفيزم. شنو هي سيري ميتامورفيك، شنو هو فاسيس ميتامورفيك، شنو هي سيكونس ميتامورفيك، شنو هو ميتامورفيزم بروغراد، ميتامورفيزم ريتروغراد، شنو كيفاش نتعاملوا مع لو دياغرام دو ستابيليتي، وبالتالي نحدد واش انا في ميتامورفيزم ديناميك اولا ميتامورفيزم تيرموديناميك اولا ميتامورفيزم تيرميك. داكوغ، كندير اسقاط ديال المعطيات ديال التمرين في هذا الجدول هذا. شنو هو ميتامورفيزم بروغراد، ميتامورفيزم ريتروغراد، وكيف يمكن لي نكتشف انطلاقا من الوثائق اللي كيعطيوني. بقى لي الان غادي نشوف لا غرانيتيزاسيون، ولا غرانيتيزاسيون غادي نشوفها بعجاله كوم سا نساليو لا جيولوجي ان شاء الله. ولا كانت شي اسئله مرحبا في لي كومونتير ديالكم، انا راه الاشاره ديالكم. داكوغ، شنو هي لا غرانيتيزاسيون؟ دونك هذا الان موضوع جديد اللي هو لا غرانيتيزاسيون. شنو هي لا غرانيتيزاسيون؟ Alors, la granitisation, c'est à l'inverse du métamorphisme. حنا كنعرفوا الميتامورفيزم هو une roche كتعطيك une autre roche à l'état solide. La granitisation لا، ما عنديش هذه المسألة. une roche، d'accord، مثلا الجنيس، لاحظوا معايا الجنيس c'est une roche métamorphique ياك أساتذة؟ الجنيس راه جانا منين؟ نشوف تنقولوا لارجيل عطاني شيست عطاني الميكاشيست، الميكاشيست عطاني هادو كلها سيكونس ميتامورفيك. منين كيتزادوا لي بريسيون اي تمبيراتور على الكنيس، الكنيس شنو il entre en fusion، داكوغ، تيبدا يدوب الكنيس. داب فيزيون، دونك هذا كونت il se solidifie غيعطيني الجرانيت. هذه هي لا غرانيتيزاسيون، جات من لا فيزيون دين روش بري اكزيستونت اللي ديجا كانت موجوده، ونعطيو التعريف ديالها. La granitisation, phénomène géologique contribuant à la formation du granit après fission de roches préexistantes sous l'effet de la pression et de la température. D'accord? لاحظوا معايا الجنيس اللي هو روش ميتامورفيك، argile تعطيني شيست تعطيني ميكاش تعطيك جنيس، الجنيس avec élévation de pression et de température تعطيني granit. ولكن قبل ما يعطيني الغرانيت تيدوز من واحد لا روش انترميديير اونتر لي دو اللي كيسميوها الميغماتيت. داكوغ، وحنا غادي نشوفوا لا ستركتور ديال الكنيس ولا ستركتور ديال الغرانيت ولا ستركتور ديال الميغماتيت. اذا كمثال شنو قلنا؟ غادي نحاول ندير واحد الرسم سهل شويه. غادي نمشي دونك للزون دو اون كروت كونتينونتال، فوالا عندي فيها داكوغ l'argile, roche sédimentaire, a des contraintes كتعطيني الشيست، plus de contraintes كتعطيني دونك هنا كيعطيني الشيست نعطينا ميكا شيست، plus de contraintes gneiss، توجور راني في الميتامورفيزم، plus de contraintes دونك هاد لا روش إلا هبطت ليا لتحت مازال غتعرض لبريسيون تمبيراتور بليس، هنا كتبدا لا فيزيون تيبدا يدوب لنا الكنيس. داكوغ، إذا نلاحظوا هنا الرمز اللي غادي نرمز، دونك هنا تيبدا يدوب لينا الكنيس، هو بدا كيدوب الكنيس. داكوغ، هنا البداية باقي عندي شوية ديال الكنيس سوليد ولكن عندي شوية ديال الجرانيت. واحد الوقيته تيبقى عندي داكوغ فيزيون توتال كو دي جرانيت. داكوغ، إذا هنا في هاد المنطقة راه عندي شيست، شيست كيعطيني الميكاشيست، هاد لي روش كلهم اللي هنا شيست كيوليو ميكاشيست، الميكاشيست كيولي كنيس، كنيس تيولي ميغماتيت. داكوغ، والميغماتيت إلا زدناه كملنا بريسيون تمبيراتور كتعطيني غرانيت. ان ماغما كونت il se solidifie غيعطيني الغرانيت. إذا حنا عارفين بأن ستركتور ديال الكنيس إلي فوليي، ياك أساتذة عاقلين على هادشي. واخ نديرو لا ستركتور ديال الكنيس، دونك غادي ندير كنيس عطاني ميغماتيت، ميغماتيت عطاتني غرانيت.
Le gneiss et les foliers. Voilà. Les sombres, les clairs. Le mégmatite, il est intermédiaire entre gneiss et granit. Je n'ai rien fait. غتكون فوليي ها هي فوليي داكور ولكن جزء اخر كي داير غروني عندي دي مينيرو كبار داكور هادشي اللي داب في الاول بارسيال دونك عندي بلاصه فيها الكنايس بارسيال سيتي فيزيون بارسيال عندي شويه ديال الكنايس ولكن شويه ديال الكنايس دايب فوالا هو شويه ديال الكنايس باقي ما داب السوليد ولكن هذاك اللي داب عطاني داكور اون ستركتور غروني دونك الا كان الكنايس فوليي هاد الميغماتيت راه الي فوليي شنو غروني رجعوا لي فيديو الاولين نعرفوا بما معنى ستركتور غروني ستركتور ميكروليتيك ستركتور غروني هي اللي فيها اللي كتلقاو لي لام هادي ستركتور غروني ملي كنديرو لوبسيرفاسيون دي روش كنلقاو كو دي كريستو كبار هادي هي ستركتور غروني داكور يا با دو بات فيتروز لا كانت بات فيتروز ستركتور ميكروليتيك دونك ستركتور غروني دونك الميغماتيت فيها شويه ديال الكنايس دونك ستركتور عندها فوليي اي غروني داكشي اللي داب il s'est solidifié عطاني دو غرو كريستو الجرانيت شنو غيكون بما ان عندي فيزيون توتال ديال الكنايس عندي غير ستركتور غروني فقط عندي غير كو دي كريستو مابقاش لا ستركتور فوليي كو دو غرو كريستو داكور اذا هنا الان هذه هي لا غرانيتيزاسيون قلنا ملي كتكون عندي فيزيون دون روش بري اكزيستونت سو دي كونديسيون دو تمبيراتور و دو بريسيون داكور وكتعطيني بيان سور اون نوفيل روش اللي هي لو غرانيت غير هو لو غرانيت الي دو دو تيب عندي غرانيت انتروزيف و غرانيت داناتيكسي غتقولي شنو هي لاناتيكسي داكور لاناتيكسي هو كونت اون روش ميتامورفيك هاد لاناتيكسي هو الذوبان ديال الكنايس مثلا هنا اون روش ميتامورفيك منين كيتزاد لها لا بريسيون لا تمبيراتور كتبدا تذوب هذاك سي لو فينومين داناتيكسي اذا هاد الغرانيت منين جاني من الذوبان ديال الكنايس ديال اون روش ميتامورفيك اذا هذاك سميوه غرانيت داناتيكسي لو غرانيت اللي جاني من لاناتيكسي وشنو هي لاناتيكسي هي قلنا فيزيون دين روش بري اكزيستونت اللي هي الكنايس اون روش اللي ديجا بري اكزيستونت صافي ديجا موجوده اون روش بدات كدوب هذيك هي لاناتيكسي وهذا بما ان الغرانيت جاني من لاناتيكسي كنسميوه غرانيت داناتيكسي غير هو لو غرانيت اللي دو تيب هذا لو غرانيت هذا سميتو غرانيت داناتيكسي متفقين معايا هاد لو غرانيت داناتيكسي تيلقى واحد الشقوق هنا تيطلع فيهم دونك لاحظوا هاد الغرانيت ستا ماغما غيطلع ليا هنايا دونك لو ميم غرانيت طلع ليا هنا هذا كيتسمى غرانيت انتروزيف دونك عندي دو تيب دو غرانيت يا اما غرانيت داناتيكسيك اللي جاي مباشره من لا فيزيون ديال الكنايس ولا فينومين داناتيكسي وعندي ان اوتر غرانيت داكوغ اللي هو غرانيت انتروزيف متفقين كي غندي نفرق بيناتهم داكوغ لاحظوا معايا اولا لو غرانيت داناتيكسي كيشد واحد المساحه كبيره غروند ايتوندي جيوغرافيك هذه الاولى عقلوا عليها اذا غروند ايتوندي جيوغرافيك داكوغ بينما لو غرانيت انتروزيف عنده واحد ليتوندي جيوغرافيك ليميتي واحد المساحه قليله اللي كيشغلها لينا هذا كبيره داكوغ الحاجه الثانيه كونتاكت افيك لي روش ادجاسونت دائما لو غرانيت داناتيكسي كنلقى حدا الميغماتيت كنلقى دائما الغرانيت داناتيكسي كنلقى حدا الميغماتيت دائما داكوغ ولاحظ ما كنلقاش ان ليميت واضحه بينه وبين الميغماتيت ديك لا ليميت دي كوش بحال هنايا هاد لا كوش خاصه بهاد لا روش هاد لا كوش خاصه هنا كتلقى واحد لا ليميت كنقول لا ليميت ديفيوز لو غرانيت داناتيكسي عنده ان ليميت ديفيوز مع لا ليميت دي روش ادجاسونت داكوغ لاحظوا هذا لي ليميت ديالو هذا شوف ها لو غرانيت انتروزيف il coupe les autres couches عنده لا ليميت ديالو باينه مع لي زوتر كوش دونك شنا اول حاجه ليطوندي جيوغرافيك ديال داك كبيره وهذا صغيره شنا بان هذا عنده كونتاكت ديفي اي بروغريسيف افيك لي روش ادجاسونت داكوغ تنقولوا هنا عندنا كونكوردونس بينما لو غرانيت انتروزيف عنده داكوغ عنده واحد لو كونتاكت نت افيك لي كوش ادجاسونت داكوغ هذا الثاني الثالث هذا الي ديليميتي بار كوا بار لا ميغماتيت الغرانيت داناتيكسي حدا الميغماتيت هذا الي ديليميتي بار كوا لو غرانيت انتروزيف لو غرانيت انتروزيف نورمالمون منين تيطلع فين كاستيلو جو شيرش لو ستيلو فير فوالا دونك هاد لو غرانيت انتروزيف ملي كيطلع هاد لي روش كيحسوا بان الفاسيون دو تمبيراتور لان داز حداهم ماغما سخون دونك لو غرانيت انتروزيف داكوغ شنو كيدير لي هاد لي روش اون الفاسيون دو تمبيراتور تيدير لهم ان ميتامورفيزم thermique. Le granit intrusif,
il est entouré par une auréole métamorphique. راه قلنا في métamorphisme thermique. Auréole métamorphique. Donc, le granit intrusif دايره به auréole métamorphique. Le granit d'anatexie كنلقى حداه la migmatite. متفقين؟ نزيدو l'autre critère. هنا شنو؟ La cristallisation, bien sûr, du magma se fait en profondeur. Le magma, il va se solidifier en profondeur. Alors que le granit intrusif, bien sûr, qu'il y a un déplacement vers la surface, ou vers des profondeurs moins profondes. D'accord? Donc, on dit à la quatrième. Ou bien sûr, on a une structure grenue. Le granit d'anatexique en grande profondeur. بينما هذا بما أن هذا الجرانيت طلع il se solidifie هنا à des profondeurs moyennes تنقولوا micro-grenu. Micro-grenu ça veut dire غادي يكونوا واحد لا روش فيها كلها دي كريستو بيان سور ولكن غير داك لي كريستو ماشي كبار بحال الجرانيت شويه صغار عندها ان ستركتور غروني ولكن تسمى ميكرو-grenu. داكور دونك هذا فيما كان يخص هذا جو ميكسكيوز هذا الحصه درتها بالزربه وربما كان فيها ان بو ديزوردر ولكن جو فولي جيست تيرميني لا جيولوجي دونك سالينا لا جيولوجي. ما تنساوناش من الدعاء الله يرضي عليكم. خاص شي حاجه قولوها في الكومونتير ونجاوبكم ان شاء الله. والبعض راه كنعطيه ميم ليمايل ديالي الا بغيت توصل معايا باغ ايميل او ميم باغ تليفون. لا حصه ان شاء الله الفيديو المقبل غادي نخليه ان شاء الله يا اما لا بوليسيون يا اما غندير لا جينيتيك دو بوبيلاسيون سا ديبون وحده في الجوج. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه لا تنسون من خالص دعائكم الله يجزيكم بخير والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.